السلام عليكم عائلة فضل الام وفضل خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. اليوم جيت وما جيتش بيديا خاويه، جبت لكم الدواء اللي غيهنيكم. قولوا باي باي سيرو، باي باي شي حاجه سميتها الدواء. هذا هو دواء البرد اللي جبت لكم انا، اللي غتصاوبوه لروسكم لوليداتكم ولحبابكم والناس العزاز عليكم. الدواء اللي غادي يهنيكم يعني من الكحه، من بزاف ديال الحوايج اللي كاينه في هاد الوقيته هادي. المهم نتوما خليكم معايا، دخلوا لا فيديو نستافدوا كاملين. لما لا؟ الى عجبكم بارطاجيوه مع احبابكم ومع اصحابكم. يلا مرحبا بكم، اكيد نبداو الوصفه ديالنا. يلا ندخلوا لا فيديو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. مرحبا والف مرحبا. ايوا انا رجعت معكم الفنات ديالي دابا باش نحضروا ان شاء الله الوصفه ديالنا. الوصفه اللي سبق ودويت لكم عليها هي الدواء ديال هذا البرد، هذا الدواء ديال الكحه، ديال الصدر الا كان عامر، النفس الا كانت مضيقه عليكم. والله يا البنات غتحمدوا الله وغتشكروا على هذه الوصفه وغترحموا ليا عير والديا عليها. الوصفه ديالنا سهله، فيها 3 ديال المكونات. المكون الاساسي هي الشريحه البلديه، هاد الكحله هادي اللي غادي نوريكم انا دابا. المهم كاينه ديك الصفراء، ولكن هاد الكحله لقيتوها كان حسن، راها باقا طريه، يعني راه غير ديال هاد العام هذا. انا غنحل لكم هكا وحيده باش تشوفوها من الداخل. شفتوها راه الشريحه باقا طريه. انا غسلتها ونشفتها اكيد بواحد الزويف يكون نقي صافي، باش ان شاء الله نفورها. غادي نوريكم الطريقه كيفاش غندير ليها وكيفاش غادي نصاوبها ان شاء الله، وبغيتكم نتوما تستافدوا منها وتعم الفائده يعني على الجميع، عليكم من وليداتكم من والديكم. حيت صراحه هذه الوصفه راها وصفه اللي غزاله بزاف غتهنيكم من كثره الدوايات اللي في الصراحه واخا نضلوا نشربوا فيها تتبقى فينا ديك الكحه، وسيرتو ديال هذه الوقيته هذه. يا الله ينزل الرحمه على الجميع. المهم هنا عندنا كما سبق قلت لكم الشريحه. اكيد غنحتاج الثومه الحمراء حتى هي، مما انا درت 2 كريكيبات ديال الثومه الحمراء كما تتشوفوا. المهم على حسب الكميه اللي عندكم ديال الشريحه قد الثومه اللي غادي ديروا. وانا حيت لها غير هاد الجليده، هاد الفوقانيه هادي كما تتشوفوا، وخليتها بالجليده ديالها باش هكا المنافع ديالها تبقى. ومنين كنت نبخر فيها ما يهودش كلشي ليا في الماء، حيت المنافع ديال الثومه وديال الشريحه وديال الزيت البلديه راهم يا البنات مفيدين، وتبارك الله الا هادو تجمعوا كلهم تعطيو واحد النتيجه اللي هي زوينه، اللي غتحمدوا عليها الله وتشكروه لكم ولوليداتكم. انا بغيت نفعكم كما انا ولاتها ليا واحد السيده اللي في الصراحه يعني اش غنقول لكم، تنشكرها عليها. وصراحه كانت زوينه هاد الطريقه اللي وراتني، وبقيت تنديرها لوليداتي وتنديرها هكا فيما مرضنا، تنصاوبها حتى انا في الدار. في هاد الوقيته هادي ما نكذبش عليكم، اميمتي كنشدها هاد الريح هذا، والله ما نفعتني فيها غير هاد الشريحه وهاد الشيء اللي غنوريكم دابا اللي غنصاوب قدامكم. شريت السيريات ما شريت، ولكن هذه حمدت عليها الله وشكراته. المهم هنايا انا خديت البريمه ديالي. اكيد الزيت عندي كاس ديال الزيت البلديه، اكيد ما غاديش نديرو دابا، غادي نخليه هانتوما كما تتشوفوا، غنخليه على جنب. دابا اللي غادي نبدا، اكيد درت الماء في البريمه. المهم غادي ندير الشريحه كما قلت لكم. الشريحه راه غسلتها، تتشوفوا راه طلقات داك الماء الاحمر ديالها، حيت غسلتها ونشفتها ضروري البنات من داك التراب، من شي حاجه لا كانت فيها. ايوا صافي. المهم راه حنا تنحاولوا نوريكم. انا كما تعرفوني راني بلديه وما فيا لا زعما كاين نتكبر عليكم ولا شي حاجه ولا بروتوكول ولا نتوما عارفيني. اي حاجه تنبغي نشاركها معكم درتها لراسي، درتها لوليداتي، تنستافد منها انا، تستافدوا منها نتوما، ويستافدوا منها احبابي، ويستافدوا منها خوتي وخواتاتي، ويستافدوا منها المتتبعات ديالي اللي عندي في القناه. والله يا البنات هذه الوصفه هذه اش غنقول لكم رائعه لواحد الدرجه ما تصوروش. كتشوفوني انا بعد ما درت الشريحه بديت تنشد في هذيك الثومه وتندير بالوحيده وسط الشريحه. هانتوما علاش قلت لكم خليو الثومه هكاك ما تقشروهاش، باش الفوائد ديال الثومه تبقى فيها وما تبخرش مع داك الماء. وراه ملي غادي تبخر ديك الثومه راه غتشوفوها راه غتولي على شكل كريم، يعني تبارك الله ما شاء الله تتولي زوينه. صافي دابا انا غادي نغطيها ان شاء الله باذن الله. اكيد درت الكميه ديال الماء اللي غتقدني، وغادي نردها ان شاء الله دابا باش تفور ليا فوق من البوطه. ما غاديش تاخذ معايا وقت بزاف، ومني طيب ان شاء الله
اكيد الزويته راه قلت لكم ما غنديرها جابه من بعد، ومن الطيب ان شاء الله نتلاقى بكم باش نوريكم الشكل النهائي ديالها ونوريكم كيفاش ان شاء الله غادي نصاوبها. خليكم معايا ما تمشيو فين. ايوا هنا الحبيبات ديالي الشريحه ديالي دابا راها طابت، انا حيدتها من البريمه خليتها هكا في الكسكاس. هانتوما شوفوا هانتوما، وواحد الريحه يا البنات طالعه اش غنقول لكم تتحمق. شوفوا الثومه اللي قلت لكم كيفاش تتبقى، راه تتبقى البنات تتولي بحال الكريم ولكن تتبقى وسط ديك الجليده ديالها شفتوها، وجميع الفوائد تتبقى فيها ما غاديش تبخل لكم مع نميها. الشريحه هي طابت حتى هي، انا تنوريها لكم تتولي بحال الزبده، تتولي يعني تبارك الله ما شاء الله. واخا الصراحه راها سخونه وانا تنوريها لكم، ولكن انا تنبغي نشارك معكم كل شيء وتنبغي اي حاجه نبارطاجيها معكم على قبلكم ماشي مشكل. هنا الحبيبات ديالي دابا غادي ناخذ هاد الهشوار هادي. المهم نتوما تقدروا ديروا عير ديك المونينيكس تنديروا فيها العصير البنات وديروها فيها بحال غديروا العصير. الا ما عندكمش هادي ولا عندكم ديك تيقولوا ليها لا الحادقه، المهم اللي كاين عندكم قديو به. عير هذيك اللي تنطحنوا بها مطيشه ولا تنطحنوا بها الحوت، ديك الاولى اللي كنا تنستعملوا ديك الماكينه الحمراء، هذيك اللي هذيك ما ديروهاش. انا تنوصيكم وناكد عليكم. هانتوما شفتوها صافي. الا كان بحال هكا العويد حيت هانتوما الا ما حيدتوش من الاول قلت لكم تحيدوه دابا. وشوفوا هانتوما تبارك الله ما شاء الله، راه قلت لكم معسله طايبه ما كاين ما نقول لكم فيها. صافي دابا انا غادي نكمل ان شاء الله الكميه كامله اللي كاينه عندي. هانتوما كما شفتوا بعد ما كملت الكميه كامله اللي كاينه عندي غادي ندوز دابا باش غادي ندير الثومه راها ولات تبارك الله ما نقولش لكم يعني. هانتوما تبخرات وواخا ولات بحال الكريم بقات شادها ديك الجلده ديالها اللي كانت فيها. وها هي نتوما تتجي سهله راه ما تتلصق ما والو. تحاولوا عيدوا لها كمان جنيه وتتخرجها نتوما سهله. شفتوها والله يا البنات هاد الطريقه هذه اللي انا دابا وريتكم راها زوينه بزاف غتحمدوا عليها الله وليداتكم. هذه وقيت البرد وقيت القرايه مساكن تينوضوا بكري ما كاين اللي تيلبس مزيان بصراحه، كاين اللي ما تيلبسش مزيان. وتتعرفوا دابا هاد الوقيته ديال البرد راه خصكم تحاربوا البرد، والكحه كاينه بزاف في الوليدات وكاينه فينا حتى حنا بصراحه. هاد الوقيته هذه راها صعيبه، خصنا نحميو شويه هكا روسنا ووليداتنا. وما كاين ما احسن من الحاجات الطبيعيه، هاد الحوايج الطبيعيين راه ما كاين ما احسن منهم يا البنات. وهكا قلت ليما انا نبارطاجي معكم هاد لا فيديو تستافدوا نتوما منه، ديروها لوالديكم وديروها راه كي قلت لكم راه كانت الوالده ديالي جا هاد الريح اش نقول لكم الله يشافي الجميع. ولكن دابا تحمد الله وتشكروا درنا الدوايات هكا ديال هكا الطبيعيين والصراحه جاب الله عليهم نتيجه. ومازال غنشارك معكم حويجات اللي غينفعوكم وينفعوا وليداتكم. المهم هانتوما دابا بعد ما درت الشريحه درت عليها ديك الثومه شوفوها تبارك الله اللهم بارك راه ما تتلصقش لا في ديك الجديده ديالها لا والو، تتخرج بحال الكريم. صافي زدت كاس ديال زيت بلديه عليها هانتوما كيما شفتوا صافي. ودابا صباح عندي كل شيء موجود يعني، ومكونات اللي هي بسيطه. شحال البنات غتخسروا في هذا الشيء؟ راه ما كاينه البنات حتى 30 درهم، ولكن شي حاجه اللي غتشافيكم وتشافي وليداتكم، شي حاجه اللي زوينه. وصدقوني الا قلت لكم زوينه ديال بصح يعني غتشافيكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تبارطاجيوه مع احبابكم وتوصلوه لاعلى لايكات وتوصلوه لاعلى بارطاج باش هكا تعم الفائده على الجميع. الله يرحم لكم الوالدين. صافي ودابا ان شاء الله انا غادي ندوز باش غادي نطحنها ان شاء الله باذن الله. هي ما غاديش تاخذ معايا وقت بزاف، هي هكا باش ديك الشريحه وديك الثومه وديك زيت بلديه وكل شيء يدخل في بعضياته. وديك الشريحه راها تتشرب ديك الزويته وتيجي فيها يا البنات واحد المذاق رائع. حتى ما كانوش وليداتكم تيبغيو الثومه والله يا البنات ما غيعرفوش واش كاينه كاع الثومه. وهانتوما انا تنوريكم خواتاتي. صافي دابا صباح عندي الخليط يعني هانتوما شوفوا تبارك الله تتجي بحال ديك العجينه ديال التمر وتجي البنات والله ما تشبعوا منها، واحد المذاق فيها رائع. صافي هانتوما خواتاتي وبالصحه والعافيه وبالشفاء ان شاء الله للجميع يا ربي. ولا صوبتوها خليوها لي في لي كومونتير باش نعرفكم راه حتى نتوما درتوها وتستفدتوا منها نتوما ووليداتكم. هانتوما كنوريكم تتجي معلكه زوينه تبارك الله ما شاء الله، واحد الريحه طالعه منها ما نقولش لكم.
ايوا صافي هذا ما كان خواتاتي. دابا ما غيبقى ليا ان شاء الله باذن الله نخليها واحد شويه ونديرها في واحد القريعه. بصراحه رزقت منها انا الاولى حيت تنحماق عليها، تجي فيها واحد البنه بصراحه اللي زوينه، يعني تتزعمي انك تاكليها وحتى وليداتي تياكلوها. ما تيعرفوش بروسهم راه فيها الثومه، يعني ديك الشريحه وديك زيت البلديه تتغلب على ديك الثومه. نتلاقى بكم ان شاء الله في الشكل النهائي الحبيبات ديالي. ايوا الفنات ديالي، الوصفه ديالنا ديال اليوم ها هي اللي صاوبت معكم ديال الشريحه، دوا البرد، دوا الكحه، دوا الصدر. المهم بعد ما درتها في القريعه زدت عليها نص كاس ديال زيت بلديه. ضروري البنات من غير هذاك اللي طحنت به باش كيف ما تبغوا تاكلوها وتعطيوها لوليداتكم، تهزوا زيت بلديه وتهزوا ديك الشريحه تتشربها صافي. وكان هذا هو الشكل الاخير ديالها. اكيد حطيت شويه هكا في الطبيسيل اللي غادي نعطيه لوليداتي. الا بغيتوا هكا تعطيوها لوليداتكم حطوها في الطبيسيل باش هكا تبقى نقيه وكل ياكل بالمعلقه ديالو. مهم الوصفه راها رائعه يا البنات، راها كلشي باين لكم، ما فيها عذاب، ما فيها حتى شي حاجه. غتنوضوا غتحضروها وانا متاكده ليكم ولوليداتكم. ايوا وهي راها زوينه وتنفعوا بها روسكم نيمانه. في الصراحه يعني اش غادي نقول لكم، جربوها عاد غتردوا عليا. ايوا كان هنا غادي نسد لا فيديو ديالي معكم، غادي نقول لكم نتلاقى بكم يعني في فيديو جديد، نضرب لكم موعد ان شاء الله بشي وصفه جديده ان شاء الله اللي غتستافدوا منها، تكون ديال البرد. كاع الوصفات اللي انا جربت راسي ووليداتي غنشاركهم معكم. تنقول لكم بوسه من عندي ومن عند فضل لكم. غادي نسد هنا لا فيديو معكم، غنقول لكم الى اللقاء ان شاء الله.